السلام عليكم. النهارده هنخزن البسله بطريقه ظريفه مع بعض كده. جبت 2 كيلو بسله فصصتهم، معاهم ربع كيلو جزر براحتكم، انا بحبها بالجزر، وحطيت حله على النار. والسر اللي بيخلي البسله خضراء ومزعزعه معلقه ملح ليمون. جربي الوصفه دي ومش تندمي. وفي 5 دقايق بس البسله، بس 5 دقايق كده، وطلعها في مصفى وعليها ميه متلجه. لازم ميه متلجه عشان تحافظ على خضرها. ولما تبرد بحط عليها الجزر المقطع دوت واقلبها كلها مع بعضيها، واحطها في اكياس في علبه زي ما انتم شايفين كده، وبغلفها بورق استرتش في الفريزر. تقعد معاكي بالسنه، تحافظ على خضرها وعلى طعمها وعلى شكلها، ما تهريش. وبالف هنا والشفا. ان شاء الله وصفه تعجبكم دي باذن الله، وصفه سهله. يلا سلام عليكم.